فما كنتش بسمعها غير يا بنتي كفايه طيبه يا بنتي كفايه طيبه. وبعدين بقى انت بتشوف صوره ملهاش اي علاقه بالكلام، هي بتقول لها احكي لي وفضفضي لي، مالك زعلانه ليه؟ دي شكل واحده زعلانه. مالك زعلانه ليه؟ زعلانه على اللي سابني. طب مين بقى اللي سابها وزعلانه عليه؟ هو البشكاتب اللي واقف بيطبل جنبها ده. زعلانه على اللي سابني وبموت من شوقي. بس برغم كل الرقص والمجهود اللي البنت عملته تشوفه بيخونها بقى، فاختها تقرب منها تقول لها بقول لك ايه، تقريبا انت راسك ما عجبوش، انت لازم تسخني اكتر. سؤال الحلقه بقى، هي هنا بتقول الباب اللي هيجي منه شقه بقى، شقه لا بقى شقه انا بينه حاجات، حد يقول لي والنبي. الباب اللي هيجي منه شقه بلنا منه ما نفتحهوش. وبعد ما سالت 100% من فانز شيرين، ولا واحد عرف يقول لي شيرين هنا كانت بتقول ايه. لو عرفت بتقول لو ابقى زيك ايه قول لي في الكومنتات. طب حط لي بقى السماعه في ودنك وقول لي هنا حسين الجسمي كان بيقول ايه، لان انا لحد دلوقتي لسه بسمعها كده. فراح قال للشاعر لا الفيلم لازم ينزل، اديني ال6 كلمات اللي معاك وانا هلحن عليهم اغنيه كامله، فطلعت لنا كده. من قلبي يا ناس دلوني عليه، فهمني خلاص، وازاي الاقيه، من قلبي يا ناس دلوني عليه. مقام الحجاز عشان حزين قوي فبيستخدم دايما في التواشيح وفي الاناشيد في الحاجات اللي زي دي، بس فوزي لما لحنه كان ليه رأي تاني. الخفة اللي شغلني مهما يبعد عني، أبو شامة وعلامة، أبو طلع بسامة، قلبي بيفرح ياما لما يهل عليا لما يهل عليا. فبيبقى صمت متوظف دراميا لأن الجملة أساسا تقيلة، فيخلي ودنك تحس بيها أكتر ما تسمعها. يضيق نفسي كأني بموت، زي ما حصل في افتكر لي، إيقاع الأغنية كل واحد، أنت بتسمع مزيكا طول الوقت، بس في لحظة الاعتراف راح موقف المزيكا خالص عشان غصب عنك تركز أكتر. وانت بعيد وما بتشوفنيش، أيامي حبيبي في بعدك والله ما بيعدوا. في ناس أدرى مني بكتير في الحتة دي، بس أنا ودني بترتاح لما السكوت بيجي في أول الأغنية خالص، بحس إن الكلام مباشر، بحس إن هو عايز يقولي إن اللي جاي ده سواء صدمة أو عتاب هو جملة صريحة هشيلك منها الآلات خالص عشان تركز معاها. بسهولة كده بتقولي حبي ماضي عدى ونسيتي. محمد سامي أول مسلسل يخرجه هو مسلسل آدم، وتامر أول مسلسل يمثله هو مسلسل آدم برضه، فاعتمد بنسبة كبيرة على مزيكة ياسر عبد الرحمن في كل مشهد. وعلى فكرة من هنا بقت هي دي مدرسة محمد سامي في الإخراج، ما بيستغناش عن الموسيقى التصويرية. لكن هنا في قائد، وقائد يعني في قرارات هتتاخد طول ما انت بتتفرج. وبصفة رئيس الجمهورية بأعلن قبول استقالتكم جميعا.
كل اللي عايز اقوله ان اي عمل ياسر عبد الرحمن بيحط فيه البصمه بتاعته لازم بيعلق معانا حتى لو عدى عليه 100 سنه. فياسر عبد الرحمن حب يوصل لك ان في صراع هيفضل طول ال 30 حلقه بين الطمع والقناعه، الحلال والحرام. النهايه دي اقنعتك ولا انت زيي شايفها اتكروتت؟ بس انا مش عاوز ابقى الكبير. اخر الجزيره 2 فجاه بتسمع القرار ده. ناس الجزيرة الكبيرة لسه عايش. وانا هنا مش بتكلم عن مالك، انا بتكلم عن علي اللي ما قدمليش حاجه طول الفيلم تخليني اقبل القرار ده. عايش الكبير. رايك ايه؟ شايفها ان هي مقنعه ولا كان باب عشان بس لو حبينا نعمل جزء تالت؟ وفي اسف على الازعاج لما المخرج اصر يحط لك الديالوج ده بين حسن وبين الدكتور بتاعه وهو خارج من المصحه. هو لو انا بطلت الادويه وما خدتهاش يعني ممكن يحصل ايه؟ ولا حاجة، التهيؤات هترجع لك من تاني، ويا عالم بقى مين اللي هيطلع لك المرة دي. عشان وانا بشوف مشهد النهاية افهم ان مرض الفصام مرض مزمن، لازم افضل ماشي على العلاج عشان افضل محاصره. وبالنهاية دي حسن ما سمعش كلام الدكتور. استنوا انتوا هتتصوروا من غير يا وحشين. 1 2 3. والنهاية العبثية اللي في فيلم نور عيني، سارة حبت نور وبعد كده سابوا بعض، وكده حبت الدكتور بعد كده سابوا بعض، كده حبت احمد كده سابوا بعض، كده رجعت لنور وفي الاخر دي النهاية. حبيب مامي. ايوه بقى يغتي. ايوه كده بقى. فروحنا سائلين صاحب الشأن، هي كده سارة هتكمل مع الدكتور ولا هتكمل مع نور؟ هو السؤال ده محيرني انا شخصيا. احمد عز هنا كان لسه ممثل صغير، ومشهد النهاية في محامي هيحبس مراته عشان يطبق العدل، فانا محتاج هنا موسيقى تصويرية هي اللي تمثل وتخدم المشهد. مدحت صالح مرة كان بيحكي بيقول من كتر ما المقام بتاع النوتة مظبوط مع كل كلمة في تتر حضرة المتهم أبي، إيدي كانت بتترعش. وانا لما جيت من الغير العدل كان كيفي، والحق كان مطمعي، والحب كان سيفي. اللي هي دلوقتي بقى اسمها وورد بلاي. في الأول هي كانت أصلا جناس تام. تسمع عن الجناس التام؟ اللي هو لو كلمتين بيبقوا شبه بعض بس بيدوك معنى مختلف، زي دي كده. بالسلامة الأولى اللي هي بخير يعني، وبالسلامة التانية اللي هو في داهية. ومفهوم يعني لو عدته كذا مرة تمام هترجمه. في ذكريات كدابة ده أكتر جناس طول معايا عقبال ما فهمت فرق معنى الكلمتين. حتى الصبر معاك عذبته، والأشواق في عيونك سبته، وقلبي معاك عذبته سبته، وانت بغدرك برضه. فحتى الحاجة اللي كنت بتخليني أقعد 30 يوم أخمم فيها انت قفلتلي من اولها. ونفس الكلام شيماء اللي حولتلي مره واحده من شيمو اللي انا كنت ببقى مستني مشاهدها مع مازو لعيشه في مسلسل العتاوله. 2 ونص و5 ماليش فيه. لو سمحتوا ممكن ما نلعبش في الثوابت؟ ما كنتش انا بشرب القهوه ساده فتحط لي فيها معلقه سكر وتقول لي بوجب معاك، ما انا مش هشربها. احنا مطحونين من السكه دي في الدراما وفي الحقيقه، فالتلزيق اللي انتوا حطيتوا التاتش وشلتوه ده اللي احنا بنبقى مفتقدينه، فيا ريت يرجع وبلاش تجويد. يعني انا مش اتخن وسيم؟ ما تخافش يا حبي، حتى لو انت مش اتخن وسيم انت في نظري اوسم تخين. هو ايه اللي اوسخ تخين دوت؟ اوسم تخين يا اسمع حلو.